عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 932، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور رفض العدل، رفض المترفين للعدل. لما يكون بقى الواحد اللي هو يقف للخليفة أو للوالي بتاع الخليفة ويقول له العدل والفساد وينصحه ويعظه، بيكون مصيبته كبيرة. إذا لابد بقى لبعض الناس إن هو يتظاهر بأن هو مجنون ولا يؤخذ بكلامه، والناس تتمسخر عليه وتضحك عليه عشان خاطر يقول كلمة عدل، لأنه لو كان عاقلا أو صار إنه راجل عاقل واتكلم بكلمة حق في وجه سلطان جائر، يبقى معناها هيضيع. احنا عندنا الحادثة ديت يعني عن التظاهر بالجنون للوعظ في أمان. وطبعا برضو هنذكر بقوله سبحانه وتعالى: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. يعني لو كان في ناس بتأمر بالعدل وناس مترفين بيسمعوا الكلام ده ما كانش هيحدث إهلاك ولا تعذيب. احنا عن أول حاجة هنحكي ده في عصر الرشيد. واحد اسمه سلم ابن سالم، ده كان راجل زاهد وكان آمرا بالمعروف ونهيا عن المنكر وكان شديدا في هذا، وما كانش بتاع حديث، عشان كده بتوع الأحاديث كانوا يكرهونه. دخل بغداد فشنع على الرشيد، يعني ابتدى بقى ايه الرشيد بيعمل ايه، بس ده صح وما صحش وعيب والكلام ده يعني. فأخذه الرشيد وحبسه وقيده ب12 قيدا، يعني قيده كده بيديه ورجليه 12 قيد. وكان يدعو اللي هو راجل سالم ابن سالم في حبسه ويقول: اللهم لا تجعل موتي في حبسه ولا تمتني حتى ألقى أهلي. طبعا رماه في السجن محبوس ومقيد ب12 قيد. فمات الرشيد، فزبيدة لما اللي هي كان ابنها بقى الأمين تولى الخلافة أفرجت عنه، فخرج إلى الحج فوافى أهله بمكة، قدموا حجاجا فمرض فاشتهى البرد فجمعوا له فأكل ومات، وكان ذلك في ذي الحجة سنة 194. الخبر ده مقصود بيه نعرف ازاي بقى اي واحد يقول كلمة اصلاح بيبقى نهاره اسود، ده في عصر الرشيد. طبعا هم ورثوا هذا عن ابيهم ابو جعفر المنصور جدهم يعني. في الوقت ده كان في واحد اسمه محمد بن سلمان من ابن عم الخليفة الرشيد من آل العباس، وأمه علوية من ذرية علي بن أبي طالب، ومتجوز بنت المهدي، يعني متجوز بنت الخليفة المهدي اللي هو أنجب الهادي وبعدين أنجب الرشيد، يعني متجوز أخت الرشيد، يعني راجل بقى إيه نسب وكذا. وبين كان والي البصرة. البصرة في ذلك الوقت كانت ولاية البصرة كانت تعني يعني تتبعها بلاد كثيرة جدا في خراسان. بيقولوا عنه ان هذا الرجل اهدى الى الخيزران اللي هي ام الرشيد 100 وصيف، بيد كل وصيف جاب من ذهب مملوء مسكا. يعني 100 وصيف، كل وصيف 100 وصيف يعني 100 غلام، 100 عبد يعني، بس عبد حلو يعني. كل واحد منهم معاه بتاع كده جام من ذهب وفيه مسك. يعني راجل طبعا لما يعمل كده يبقى تمام التمام. المنصور ولاه البصرة والكوفة وزوجه المهدي بابنته العباسة ونقلها إليه في البصرة، نقلوا العروس الجميلة ديت من بغداد إلى البصرة. وقالوا أنه كان له خاتم من ياقوت أحمر لم يرى مثله، وقالوا في ثروتك له 50,000 مولى. يا نهار اسود، 50,000 عبد.
منهم 20,000 عتاقة، منهم 20,000 اعتقوا، وأقره على ولايته بعد المهدي، بعد أبو جعفر المنصور والمهدي. جاء الهادي أقره على الولاية بتاعته، وبعدين جاء الرشيد وأقره على الولاية بتاعته. راجل متمكن وصاحب نفوذ ومن أثرياء أو المترفين. بقول لك كانت غلته كل يوم 100,000 درهم كل يوم. لما بويع الرشيد بالخلافة قدم على محمد بن سليمان وافدا، راح له بقى من البصرة، راح زاره في كذا في بغداد، فأكرمه وعظمه وبره وصنع به إلى أحد مش عارف ايه، وزوده في أعماله إلى آخره. أول ما مات بقى راح الرشيد قبض وصادر كل أمواله. بقول لك ان الرشيد بعت رجلا يصطفي ما خلفه من الصامت والكذا، ورجل الى الكسوة، وتولى الفراش والرقيق والدواب والطيب والجواهر، فجعل لكل آلة رجلا يصطفيها، فأصابوا له 60,000 دينار. وأخرج من خزانته ثيابه التي كان يلبسها في كل سنة، وأخرجوا ما كان يهدى إليه من البلاد حتى الدهن والسمك، فوجدوا أكثر ذلك فسادا فألقي في الطريق، اللي هو السمك اللي بيجيله، يعني حتى بيبعتوا له سمك، فأنتنت الطريق. واحد تاني يقول لك لا، ان رشيد يعني خد من تركة الأستاذ محمد بن سليمان 3,000 دينار، يعني 3 مليون دينار، وساب الضياع والدور والمستقلات والجواهر. ده غير الضياع ولا الدور، البيوت، المستغلات اللي هي الضياع، الحاجات اللي هو الحالات التجارية، والجواهر والفرش والأثاث والعطر إلى آخره. توفى محمد بن سليمان والخيزران اللي هي أم رشيد في يوم واحد. ده كله تمهيد للقصة بتاعتنا في الوعظ. القصة تقول: ركب محمد بن سليمان يوما وإلى جانب القاضي سوار. القاضي سوار ده كان قاضي مشهور جدا في هذا العصر، طبعا قاضي فاسد لأن الدولة فاسدة. فاعترضهما مجنون، يعني راجل متجنن عمل نفسه مجنون، اسمه راس العنجة. طبعا كان يدعي الجنون ليتاح له التعبير عن رأيه، ونادى رأس العنجة والي الكوفة قائلا: يا محمد، كده على طول، أمن العدل أن تكون نحلتك في كل يوم 100,000 درهم، وأنا أطلب نصف درهم فلا أقدر عليه؟ يعني هذا العدل أن أنت كل يوم الإيراد بتاعك 100,000 درهم وأنا مش لاقي نص درهم أكل منه؟ ثم التفت رأس الناعية إلى صور القاضي وقال له، راح للقاضي بقى وقال له: إن كان هذا عدلا فأنا أكفر به. فأسرعت إلى الشرطة ليبطشوا به، فكفهم عنه الوالي محمد بن سليمان وأعطاه 100 درهم، اداله خد من ده. فمرح رأس العنجة الأمير ودعا له، فقال صور القاضي: يا خبيث، ما كان هذا قول لك في البداية، ده مش انت ما قلتوش كده، انت كنت الأول عمال بتقول كذا وكذا، دلوقتي خلاص تمدحه. فالتفت إليه رأس العنجة وقال: سألتك بحق الله وحق الأمير، ألا أخبرتني في آية، في أي آية هذه، في أي سورة هذه الآية؟ قوله جل وعلا: فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. الآية ديت في سورة إيه؟ فقال القاضي: في سورة براءة. قال له رأس النعجة: صدقت، وبرئ منك الله ورسوله. فضحك محمد بن سليمان حتى كاد يسقط. روايات في التاريخ المسعودي. يعني معنى كده، شوف بقى، واحد اضطر إلى أن يكون عاقل جدا، اضطر أن يكون مجنونا لكي يكون كلمة حق في وجه سلطان جائر، والقاضي ماشي مع هذا السلطان الجائر لأن هذا القاضي جائر أيضا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم القرآن وفي قناة أهل القرآن وموقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير، وعليكم السلام.